الله شلونك؟ كيف الصحة؟ شو اسمك؟ عاد وخر ذي عشان نعرفك ما كذا ما سلمان، أبو سلمان. حياك الله ابو سلمان، شلونك؟ الله يخليك يطول عمرك. جيت بقايا الربع هني واكل طباخ. ايوه وين فينا؟ لا مطبخ بس هني. كذي يبا نعبر هالايام. حياك الله يا الشيخ، ابو علي شلونك؟ كيف الصحة؟ انت من هنا ولا منين؟ بحريني. اي بحريني اصلي ها؟ حياك الله. حياك الله. احنا جايين عند اهلنا هنا وجينا عاد سيدنا هنا حياك يا اخر الليل. غدا. يعطيك العافية ما تقصر والله، تسلم. بعد جمعه وياك بعد مرة. لا ما جيت لحالي، انا برجع اليوم ان شاء الله. بس جيت حق شغله والله وبمشي. يخليك إن شاء الله. حياك الله. فوق ان شاء الله. إيه، ده المثلث يسمونه ولا هاي دوار السمكة اسمه. دوار السمك؟ هذا انا ساكن هنا عند دوار السمكة. ايوه هذا يقول ذاك انا في السوق الحين الله يخليك ويطول عمرك يا ابو علي. ها ان شاء الله ولا يهمك.